Bon خوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي. Bon خوتي، راني في المطار تاع اكادير خوتي، ما خلاونيش نخرج خوتي. راني قاعد هنا خوتي في المطار 8 ايام في المطار خوتي. هذه ما كاش اللي يديرها، ما كاش اللي يديرها هذه كاع. راني في المطار خوتي، راكم تشوفوا باللي راني في المطار. ها راني في المطار، ها راني في المطار خوتي. قال لك ما عندكش فيزا ما تدخلش. ما بغاوش يعطوني فيزا. درت الطلب 40 خطره وانا ندير في الطلب، ندير لهم طلب، ما بغاش يجاوبوني. عاود قلت بالك affaire تاع connexion، affaire تاع منا، ما خلاونيش خوتي نخرج. راهي غايتني عمري، وصلت لهنا وما ندخلش نتفرج Coupe d'Afrique. انا هذه اللي غاضتني ولا غالب. نتوما شفتوا، supporter يحب l'équipe nationale ويبغي كرة قدم، وما نجي عن طريقة السياسة ولا حاجة تاع مشاكل، ولا جاي طريقة تاع نحب كرة قدم باش نتفرج كرة قدم ونرجع. اللي يربح بصحته، اللي يخسر كما قال لك المرة الجاية ينجم يعاود ي récupérer ويخلفها ويدي Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique راه كاين كل عام، كاين Coupe d'Afrique ولا كل عامين ولا كما قال لك 4 سنين، مش عارف انا، كل واحد شرا يهدر، pardon. Donc خوتي، درت لي عليا 8 ايام في المطار خوتي، 8 ايام في المطار تاع اكادير خوتي. ها راني في المطار تاع اكادير، ما خلاونيش نخرج.